بسيطة، بعتوني ببيضة. يلا يلا، واحد اثنين. يلا نفذ. كمان الله يا معلم، ما حاج والله تخنجت اجري. طب ما قلت لك البيض مو طيب؟ تفضل يا علم. يسلم. لا تكبها لا تكبها، لا تحكي شيء، بس تفضل معلم. يلا يلا يلا. الله يسلموا. يلا واحد اثنين. هدو. ثلاثة. تفضل معلم. يا ربي دخيلك على حدا بيقول يسلموا مثل هذا. فات على السمان يزن على شو قال له؟ قال له عليكم السلام. دخيلك دخيلك، حدا بيقول له عليكم السلام، السلام عليكم. يلا رجع رجع على شباب، انت مشي الغصة صغير صيف. لا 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 ما. يلا هدوءها مشان ما نعيد. واحد اثنين. معلم البيضة طيبة؟ يلا يلا عيد. بلا ضحك جد، خلونا يلا. نخلص. معلم البيضة طيبة؟ يلا يلا وقف وقف وقف، يلا وقف. هيك معلم البيضة طيبة؟ معلم البيضة طيبة. قلوا لك بدي كملة. انقلوا لك بدي كملة، يلا. بس اصبحت الكر. قوم قوم يلا. راسي. يلا خلوا شوية فراغ هيك. يلا طلع عد بتفشكم. طلع هيك طلع هيك علاء، طلع هيك، بدي اقول لك عموم. ملك الضحك وحيد. وحش. يلا يلا واحد اثنين، كسرت. كسرت. هذا يا زلمة مش خلاص غمض وحيد غمض، يلا بس خلصوني هالمشهد. كسرت ايدي. واحد اثنين. التفتوا هاي مشان استاذ يا علاء. زلمة بشرفي. خليتهم يلتفتوا. دور انت معك. كمان، تفضل. التفت انت دور كمان. دور. هاي ايش بدي اسوي وسيم؟ يلا مشان ما يضحك علاء خلينا الممثلين يديروا وجوههم. يلا. هذا وحيد ملك الضحك. معلم جبت لك ضيف على كيف كيفك. ايش عم تعمل؟ نعست؟ ها؟ يلا قل له، قل له نور، اسمي نور، بس بدك تعلي صوتك شوي. نور. لك ايش هذا؟ انت ضحكتنا هذيك المرة.